أغرى امرؤ يوما غلاما جاهلا بنقوده كيما ينال به الوطر. قال ائتني بفؤاد أمك يا فتى ولك الدراهم والجواهر والدرر. فمضى وأغمد خنجرا في صدرها والقلب أخرجه وعاد على الأثر. لكنه من فرط مسرع سرعته هوى فتدحرج القلب المعثر إذ عثر. القلب طاح وتوسخ بالتراب. قال القلب بعد ما طاح قال فتعثر القلب المعثر إذ عثر. ناداه قلب الأم وهو موسخ ولدي حبيبي هل أصابك من ضرر. لا إله إلا الله. هذه أمك أخرج قلبها وقد شق صدرها وسقط هو القلب. فقال القلب ولدي حبيبي هل أصابك من ضرر. وكأن هذا الصوت رغم حلوه غضب السماء به على الولد انهمر. فاستل خنجره ليطعن نفسه طعنا سيبقيه عبرة لمن اعتبر. ناداه قلب الأم كف يدا ولا تطعن فؤادي مرتين على الأثار. أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك.